غادي يتساءل، غادي يقول كيفاش غادي نستافد انا من هذا الدعم؟ انا ما عنديش الدراري او عندي الدراري اكثر من 5 سنين ولكن ما كيقراوش. هاد الاسر راه كتعطيهم واحد المبلغ كيبدا من 500 درهم حتى ل 1000 درهم شهريا. وهاد 500 درهم حتى ل 1000 درهم كيفاش كيحسبوها؟ على حسب الحالة العائلية ديال كل واحد. كاين اللي عنده اذا بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذا اليوم البوطه راه كدير في المغرب حاليا 40 درهم، غدا ولا بعد غدا الا وصل الثمن ديالها 130 درهم او 140 درهم ما تجيش وتشكي وتقول راه زادوا في البوطه، البوطه راه ولات غالية. اذا من دابا راه كيعلموك وكيقول لك راه البوطه غادي توصل 140 درهم تقريبا بداية من 2026، ولكن الدولة قبل ما توصل لها الثمن وغادي دير لها 140 درهم من دابا كتقول لك اسيدي راه هاد الناس اللي غادي يخلصوها ب 140 درهم غادي نوليو نعطيو ليهم كل شهر 100 درهم. اللي كيتقداو تقريبا بوطه واحدة في الشهر ب 40 درهم غادي يوليو يشريوها ب 140 درهم، ولكن الدولة اسيدي كتقول لك حنا غادي نوليو نعطيو لك 100 درهم كل شهر، كتقام عليك البوطه ب 40 درهم. ولكن شي اسر غادي يوليو يشدوا هذا الدعم وشي اسر اخرى ما غاديش يشدوا هذا الدعم، وبالتالي غادي يخلصوها ب 140 درهم وشهريا ما غيشدوا والو، حيت الدولة كتشوفهم بانهم ميسورين. اذا الا كنت بغيتي تعرف واش انت شهريا غادي تشد هذا الدعم وبغيتي تعرف شحال غادي يجيك في الدعم مباشرة، خاصك تفرج في هذا الفيديو ضروري. اذا كيف ما كتعرفوا ان الدولة المغربية انخرطت في واحد المشروع اللي كيتسمى الدعم المباشر بالنسبة للاسر المغربية اللي كيستاهلوا هذا الدعم. هذا شحال غادي تشد فيه انت شهريا على حسب الحالة ديالك. اولا هذا الدعم هذا غادي يبدا في نهاية دجنبر 2023، يعني ملي غادي يسالي شهر 12 2023 وغندخلوا في 2024، 2024 كلها غادي تشد واحد الدعم معين، وعاوتاني في 2025 غادي يزيدوا لك في ذاك الدعم، وملي غيسالي 2025 وغندخلوا في 2026 غادي يزيدوا لك عاوتاني في ذاك الدعم اللي غادي تشد شهريا. اذا غادي يزيدوا لك ثلاثة المرات. اذا باش تعرف شحال غادي تشد في 2024 وباش تعرف شحال غادي يزيدوا لك غادي نهضروا على هذا الشيء بالتفصيل الممل. اذا اولا بالنسبة للناس اللي عنده الدراري الصغار، العائلات اللي عندهم الدراري الصغار قل من 5 سنين، الا كان واحد ولا جوج ولا ثلاثة، هادو راه كتخلص لك عليهم الدولة 200 درهم الواحد. يعني الا عندك واحد الدري قل من 5 سنين غتخلص لك الدولة عليه 200 درهم، عندك جوج غتولي تشد 400 درهم، عندك ثلاثة غتشد 600 درهم، عندك فوق ثلاثة الرابع والخامس والست راه كتشد عليهم 36 درهم لكل واحد. هادشي في 2024 غتشد هادشي. طيلة 2025 كيف ما قلنا غادي يزيدوا لك في الدعم ديالهم. دائما الدراري الصغار اللي عندهم اقل من 5 سنين غتولي تشد على كل واحد فيهم 250 درهم. اذا غتولي تشد الا عندك واحد 250 درهم، عندك جوج غتشد 500 درهم، عندك ثلاثة غتشد عليهم 750 درهم. دائما الرابع والخامس والسادس راه كتشد عليهم 36 درهم، هادو راه ما كيتبدل فيهم والو. اذا ملي كنساليو 2025 وكندخلوا في 2026 الدولة عاوتاني راه كتزيد لك في الدعم، وغتولي تعطيك الدولة على كل واحد فيهم اقل من 5 سنين 300 درهم. اذا عندك واحد 300 درهم، عندك جوج 600 درهم، ثلاثة 900 درهم، والرابع والخامس والسادس كيف ما قلنا كتبقى 36 درهم. اذا من هنا حتى 2026 غادي يولي الدعم ديال الدراري الصغار اللي عندهم اقل من 5 سنين 300 درهم على كل دري صغير عنده اقل من 5 سنين، ثلاثة الاولى، الرابع والخامس والسادس 36 درهم. اذا الدعم هذا اللي هضرنا عليه بالنسبة للدراري اللي عندهم اقل من 5 سنين راه كيشدوه كاملين الدراري اللي عندهم من 6 سنين كذلك حتى ل 21 عام، بشرط يكونوا كيقراو وكيتبعوا الدراسة ديالهم. اذا كاين شي واحد فيكم اللي غادي يتساءل، غادي يقول كيفاش غادي نستافد انا من هذا الدعم؟ انا ما عنديش الدراري، او عندي الدراري اكثر من 5 سنين ولكن ما كيقراوش، او عندي الدراري عندهم 21 عام الفوق، كيفاش غادي نستافد؟ الدولة المغربية هذا السؤال راه جاوبت عليه، قالت لك اسيدي هاد الاسر راه كتعطيهم واحد المبلغ كيبدا من 500 درهم حتى ل 1000 درهم شهريا. وهاد 500 درهم حتى ل 1000 درهم كيفاش كيحسبوها؟ على حسب الحالة العائلية ديال كل واحد. كاين اللي عنده المسنين، كاين اللي عنده شي ظروف اجتماعية اخرى. اذا كيختلف من 500 درهم حتى ل 1000 درهم. اقل مبلغ غادي يشدوه هاد الاسرة هو 500 درهم، واكبر مبلغ غادي يشدوه هو 1000 درهم على حسب الحالة العائلية ديالك. اما بالنسبة للناس اللي عندهم حاله اعاقه في المنزل راه كل فرد كيشد 300 درهم طيلة 2024، وفي 2025 كيشد 350 درهم، على اساس انه في 2026 غادي يولي يشد 400 درهم. اما بالنسبة للارامل، فبالنسبه للدعم اللي كيتعطى للاطفال ديالهم، راه كيشدوا طيلة 2024 350 درهم لكل فرد، وطيله عام 2025 راه كيتزاد لهم هذا الدعم، غادي يوليو يشدوا على كل فرد 375 درهم حتى كيسالي 2025. ملي كيبدا 2026 غادي يوليو يشدوا 400 درهم على كل فرد. وبقات لنا واحد الحالة اخرى اللي غادي يكون فيها الدعم، راه ملي غادي يبدا هذا الدعم هذا في نهاية 2023 وغندخلوا في 2024، راه اي واحد عنده الولادة الاولى الدولة راه كتعاونو في هذه الزيادة اللي عنده، وكتعطيه واحد الزروره ديال 2000 درهم بالنسبة للزياده الاولى. اما بالنسبة للزياده الثانية راه كتعطيه واحد الزروره ديال 1000 درهم. اذا الزيادة الاولى والزيادة الثانية كتعطيك في الاولى 2000 درهم والثانية 1000 درهم. هادو هما الزرورات اللي كتعاونك بهم الدولة اللي داخلين في هذا الدعم المباشر.